لو عاوز تقفل القطع والبراجراف في ثالثه اعدادي يبقى الفيديو ده ليك. ده اكتر فيديو هيفرق معاك وهيخليك تقفل الانجليزي في ثالثه اعدادي باذن الله. الفيديو ده مهم جدا وخاصه للطلاب اللي عاوزه تقفل الانجليزي، لان القطع والبراجراف غير متوقعين في الامتحان وفي طلاب كتير جدا بتقع فيهم. ولو اول مره بتشوفوني انزلوا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تحطوا لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا. واول حاجه هنبدا بيها الفيديو بتاعنا وهي القطع عشان تعرف تحلها صح لازم تكون بتعرف تترجم كويس جدا، او على الاقل بتعرف تقرب للمعنى اللي هو عاوزك توصل له. عشان كده لازم تحفظ كلمات كتير جدا ويكون عندك حصيله لغويه كبيره. هتقولي طب الامتحان قرب ومش هعرف احفظ كل الكلمات دي. هقولك بسيطه جدا، انت لو عاوز تحفظ كلمات تفرق معاك في حل القطع انصحك بكلمات الوحده اللي بتكون موجوده في المربع الاول في الكلمات، ودي تقريبا بتكون اكتر الكلمات اللي بتكون مهمه في الوحده وبتتكرر دايما في الاسئله. كده هتقدر تراجع بسرعه على الكلمات الاساسيه في المنهج، وكمان تستفيد منها في حل القطع والاختياري كمان اللي بيجي عليه. تاني حاجه هتفيدك في مراجعه القطع هي انك تبدا تجيب القطع اللي انت حلتها قبل كده طول الترم وتبدا تراجع عليهم من تاني. واكيد كلكم حليتم قطع كتير خلال الترم، وبكده تقدروا تراجعوهم الوقت بحلهم الصحيح. هاتوا القطع دي وراجعوا عليهم من تاني وركزوا على الكلمات الجديده في كل قطعه. باذن الله مراجعتهم مش هتاخد منك ساعه او حتى ساعتين. وكمان هاتوا قطع من كتب المراجعه النهائيه واقعدوا حلوها مع نفسكم، وبعد ما تحلها اتاكد من الحل بتاعها من المدرس بتاعك او من اليوتيوب. وعشان كده جبت لكم افضل القنوات اللي بتحل قطع كتير جدا وهتفيدكم تعلوا مستواكم الفتره دي. واول قناه معانا هي قناه انجلش ويز ياسمينة. القناه دي سبق ورشحتها في الفيديوهات اللي فاتت، عليها اسئله كتير جدا مهمه وفيديوز قصيره مش طويله، وده هيكون مفيد جدا بالنسبه لكم لتوفير وقتكم. اسمعوا الفيديوز اللي مس ياسمين منزلاها للمراجعه، بجد هتستفيدوا جدا وهتلموا الانجليزي بسهوله. وباذن الله الفتره اللي جايه هتلاقوا عليها اكبر عدد من المراجعات اللي بتنزل باستمرار، غير ان في مراجعات على القناه على كل وحده، يعني تقدروا تلموا الوحدات كلها من على قناه مس ياسمين. تاني قناه معانا هتعلمكم ازاي تحلوا القطع صح هي قناه مستر محمود عبد العزيز. مستر محمود عبد العزيز عامل فيديوز جميله جدا ازاي تعرف تلم القطع وازاي تعرف تحلها قبل الامتحانات، وبجد انا برشح الفيديو ده لاي حد لانه هيفيدكم جدا. تالت قناه معانا هي قناه مس منال انجلش تيتشر. القناه عليها حل امتحانات انجليزي كتير جدا هتساعدكم في المراجعه. رابع قناه معانا وهي منزله اهم المراجعات على الانجليزي وفيها فيديوهات بتنزل باستمرار هي قناه مستر عمرو رجب، بجد من افضل القنوات اللي هتساعدكم الفتره دي. ده غير ان قناه مستر عمرو رجب عليها عدد كبير جدا من الفيديوهات اللي هتفيدكم والمراجعات على كل وحده. تاني حاجه معانا وهي الباراجراف، وطبعا ده كمان غير متوقع، يعني لازم تحفظ جمل كتير جدا لكل موضوع عندك في المنهج، وده عشان تعرف تحل سؤال الباراجراف كويس جدا لانه عليه درجات كتير. هيكون سؤال الباراجراف زيه زي القطعه، يعني عاوز يتحفظ له كلمات كتير جدا، وطبعا زي ما قلت لكم احفظوا الكلمات الاساسيه في كل وحده. كده حفظ الكلمات الكتير في كل وحده هتنفعكم في حل القطع والباراجراف. اسهل طريقه بقى تلم بيها الباراجراف وتضمن درجته هي الطريقه اللي انا هقول لك عليها دلوقتي. اول حاجه انك هتحدد الموضوع الاساسي لكل وحده في المنهج، سواء مثلا الرياضه او اللياقه البدنيه او مثلا التكنولوجيا او غيره. كل وحده لها موضوع مميز بتتكلم عنه، فيا ريت تحفظ كلمات وجمل سهله لكل موضوع من مواضيع المنهج اللي عندك، بحيث لو جالك مثلا موضوع عن الرياضه تكون عارف ان انت تكتب جمل كتير عنه. والمهم ما تصعبش الموضوع على نفسك، احفظ جمل سهله بشرط تكون صحيحه بحيث اللي بيصحح ورقتك يديك درجتك كامله. وكمان ممكن تكتب انت جمل سهله بالعربي وتترجمها بالانجليزي، وبعد كده تعمل منها باراجرافات سهله جدا تحفظها لكل موضوع في الوحده، وده هيساعدك جدا. لسه في وقت كبير جدا هتقدر باذن الله تتدرب فيه على كتابه الباراجراف وكمان حل القطع، وهتقفل درجاتهم باذن الله. ويا ريت الفتره دي تقفلوا السوشيال ميديا وما تفتحوش غير الحاجات المهمه بس، عشان الوقت يكون في صالحكم وتقدروا تلموا المواد وتطلعوا باكبر استفاده باذن الله. ممكن تفتحوا بس نص ساعه عشان لو هتشوفوا حاجه مهمه، ولو في شرح عاوزين تسمعوه نزلوه على الموبايل بحيث يكون معاكم من غير نت، وده طبعا منعا للتشتت وعشان تبقى مركز دايما على المذاكره الفتره دي وتطلع باكبر استفاده. وبالنسبه للجرامر عشان عارفه ان معظمكم هيسالني عليه، فالجرامر بقى محتاج ان انتوا تسمعوا شرح كامل لو انتوا مش مذاكرينه كويس. اما بقى لو في حاجات بسيطه بس واقعه منكم في الجرامر فيا ريت تسمعوا شرح الوحده كامل او مراجعه الوحده كامله من على اليوتيوب. وطبعا زي ما رشحت لكم قناه انجلش ويز ياسمينة قبل كده هرشحها لكم تاني في مراجعه الجرامر، وخاصه انها عامله مراجعات على كل وحده، زائد كمان قناه مستر عمرو رجب، ولازم تركزوا على الجرامر وتذاكروه كويس جدا وتحلوا اسئله كتير جدا الفتره اللي جايه. قناه مستر عمرو رجب انا ملاحظه انها بتنزل مراجعات كتير جدا الفتره دي وهتنزل لحد اخر يوم، وما تنسوش انكم تحلوا اسئله كتير جدا الفتره دي لان الاسئله الكتير هتفيدكم ان انتوا تثبتوا المعلومات. اهم نصيحه احب اقولها لكم انكم لازم تحافظوا على وقتكم جدا الفتره دي وتحاولوا دايما على قد ما تقدروا. لسه في وقت كبير تقدروا تراجعوا وتلموا المواد فيه، وربنا يوفقكم جميعا يا رب. هسيب لكم الفيديو اللي فات تحت في الديسكربشن هيلم لكم المواد بالمصادر واسهل الطرق للمراجعه باذن الله. وبجد حابه اشكركم جدا جدا على كميه الحب والكومنتات اللي شفتها في الفيديو اللي فات، وبجد الكومنتات فرحتني جدا جدا كالعاده والله العظيم. رغم ان انا بامتحن بقالي فتره كبيره وكمان لسه عليا امتحانات، بس باذن الله هكون متواجده خلال الفتره دي لحد باذن الله انتوا كمان ما تخلصوا امتحانات وتطمنوا على نتيجتكم. طبعا هنزل فيديوهات كتير جدا الفتره اللي جايه فخليكم متابعين. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسوش تشيروا الفيديو لاصدقائكم بنيه التوفيق، واكتبوا لي في الكومنتات عاوزين فيديوهات عن ايه تاني وباذن الله الفتره اللي جايه هننزل عنها. وما تنسوش تكتبوا كومنت جميل يفرحني، واحلى كومنت واول كومنت هنثبته تحت في الكومنتات.